ونطلب وجهك وجهك وكفى يا الله لا تخزينا بل اصنع معنا بحسب عتاك وكقصرة رحمتك يا ربنا أعنا فلتصع صلواتنا فلتصع صلاتنا أمامك يا إتنا مثل محرقة كيبا وعقول مثل رائحة بخور وعقول فلتصع صلواتنا لا تنسى العهد الذي قطعته مع أبانا إبراهيم وإسحاق ويعقوب إسرائيل قديسا بارك الرب يا جميع الشعوب ولقبائل ولغة الألسن سبح
هو مجدو مجدو وزيدو دولوان حلوان إلى الأبد. اطلبوا من الرب يعد أيها سلسة بدي القديسين صدرك ومسا وبناغوا ليغفر لنا خطايانا اسم بيناري يكون قطن شمس نفتري.